السلام عليكم. اليوم غادي نهضر لكم على ثلاثه ديال لي بورس اللي كاينين دابا او بروفي دي زيتوديون ماروكان باش يمشيو يقراو على برا فابور. سميتي إكرام تباري. I am a full-time student in Canada and an entrepreneur in Morocco. I usually upload videos every week باش كنهضر للناس على كيفاش تقدروا تلقاو فرص على برا، كيفاش تقدروا تقراو على برا باثمنه مناسبه وباثمنه زوينه. اليوم هاد الايامات كاين New Year's Eve and Christmas and everything, hence the red everywhere. Got it? Yeah. So اليوم بغيت نهضر لكم على ثلاثه ديال لي بورس اللي كاينين، حيت بزاف ديال الناس جاو عندي بغاو يعرفوا شنو هما لي بورس اللي كاينين دابا. دونك غادي نهضر لكم على ثلاثه ديال لي بورس، وحده كاينه في موريس، وحده كاينه في لاشين، وحده كاينه في لا بلجيك. Alors la bourse الاولى اللي بغيت نهضر عليها سي اون بورس ديال لا ريبوبليك ديال لاشين. عطاو 12 بورس كومبليت aux étudiants marocains. دونك الا بغيتو تقراو الماستر ولا بغيتو تقراو الدكتوراه، les étudiants marocains ils ont à leur disposition 12 bourses complètes. D'accord? Alors les avantages de la bourse c'est que تيخلصوا عليكم les frais de scolarité, تيخلصوا عليكم les frais de subsistance ديال l'argent de poche ديالكم, تيخلصوا عليكم l'assurance, تيخلصوا عليكم l'hébergement universitaire. Donc vous êtes pris en charge في كل شيء. Pour maintenant, ce qu'il faut faire pour que vous puissiez postuler la bourse, خصو يكون عندكم خصو توفر فيكم هاد الشروط. الوغ الا بغيتو ديروا ماستر خصو يكون عندكم الدبلوم اللي قبل من الماستر ولا ليكيفالون ديال اللي قبل من الماستر، ستادير ليسانس ولا ليكيفالون ديال ليسانس. داكوغ، هذا هو الشرط الاول. الشرط الثاني خصو يكون عندكم اقل من 35 عام الا بغيتو تدفعوا الماستر فلاشين. ماتنون بور الدكتوراه خصو يكون عندكم ماستر ولا ايكيفالون ديال ماستر باش تدفع الدكتوراه، وخصو يكون عندكم اقل من 40 عام. هما دي صراحه بوغ لا ميتريز دو لونغ ما كيطلبوش ان ديبلوم، ولكن تيطلبوا ان لا بيرسون تكون تعرف لونجلي. دونك الناس اللي ما عندهمش ايلتس وتوفل دابا وباغي يمشيو يقراو في شي بلاصه، لاشين از ا فيري جود اوبشن. لا دوزيام بورس اللي بغيت نهضر عليها سي لا بورس ديال ليل دو موريس. الوغ الا ما كنتوش كتعرفوا ليل دو موريس خصكم تعرفوها. سي اون بيتيت إيل اللي جات حدا مدغشقر في تحت ديال لافريك. Beautiful. They have an amazing growth as an economy, and they have beautiful sandy beaches. So everything you need to have in a place, in an environment where you want to study. Okay? ما عرفتش اش كندير هنا في كندا. دونك موريس عندهم واحد السكولارشيب سميتها موريشيس افريكا سكولارشيب سكيمي. هاد لا بورس فيها الناس اللي باغيين يقراو الباشلر، فيها الناس اللي باغيين يقراو الماسترز، وفيها الناس اللي باغيين يقراو البي اتش دي. لي زافونتاج ديال هاد لا بورس سي كو كيخلصوا عليكم لي فري دو سكولاريتي. داكوغ، كيخلصوا عليكم لي زانديمنيتي ديال المعيشه ديالكم، وتيخلصوا عليكم لو بيي الي روتور، ستادير اللي غادي يديك واللي غادي تجيبك ديك الساعه بيناتهم الا بغيتي ترجع لداركم وهذا ذاتس اون يو. اوكي. لي كونديسيون باش تكونوا اليجيبل ان باشلور خصو يكون عندكم ما بين 18 و 26 عام، ولا بدا يكون عندكم 18 بين 18 و 26 عام. بوغ الماسترز خصو يكون عندكم 35 عام ولا اقل من 35 عام، ما تفوتوش 35 عام الا بغيتو ان ماستر. الدكتوراه الماكسيموم خصو يكون عندكم 40 عام. So beyond 40 عام sorry, I know it sucks, ولكن beyond 40 عام you can't actually do that. Une autre condition c'est que خصو ولا بدا يكون عندكم ان ديبلوم اللي غادي يخليكم تديروا ستاجير انطاميو هذاك النيفو ديتود اللي بغيتو. الا بغيتي ان ماستر خصو يكون عندك ليسانس، بغيتي ليسانس خصو يكون عندك باك. اوكي. بغيتي بي اتش دي خصو يكون عندك ماسترز. هذا هو هذه هي لا دوزيام كونديسيون من غير ديال لاج اللي قلت. اي موريس كيهضروا بلا لونغ اونغليز، دونك خصكم اون اتيستاسيون ديال لا لونغ اونغليز، حيت اصلا لي زيتود اللي غادي ديروا تيكونوا بلا لونغ اونغليز. دونك سواء عندك ايلز سواء عندك توفل، خصك واحد من هاد الجوج باش تقدر تمشي تقرا في يونيفرسيتي في موريس. but زعما it's very much worth the try، حيت غادي يخلصوا عليكم كلشي. دونك الا كنتي باغي تمشي تقرا في شي بلاصه
وما عندكش لي مويان، هاد لا بورس، هاد لي بورس كاع that I will mention are very good ones، وبزاف ديال الناس ما كيدفعوش ليهم، which means you will have غادي يكون عندك بزاف ديال الفرص باش انك تهز. okay so yeah that's for Mauritius. لا بورس الثالثه اللي بغيت نهضر عليها سي لا بورس اللي كاينه في بلجيكا، اللي كتعطيها لاكاديمي دو ريشيرش اي دونسينيومون سوبيريور، كيعطيو 200 بورس pour les étudiants internationaux dont les Marocains. داكوغ هاد لا بورس فيها باشلر ديجريز ديال 1 an، فيها ماسترز ديجريز في 1 an، وفيها 6 فورماسيون صغار between 2 to 6 months، ما بين 2 à 6 mois. داكوغ les avantages c'est que تيخلصوا عليكم les frais de déplacement à l'international، تيخلصوا عليكم une allocation de subsistance، وتيخلصوا عليكم les frais de mission indirects، c'est-à-dire si vous avez une mission ولا عندكم un stage خارج بلجيكا ولا في les villes في بلجيكا they actually pay for that، et les frais d'assurance. هادو ما تيخلصوش القرايه. انا لايك خلصتي هادشي كامل، خلصوا القرايه حتى هي، ما فهمتش. anyways pour les personnes qui sont intéressées par Belgica ou بغاو شويه اللي يعاونهم في المصاريف، هاد لا بورس peut être très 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 intéressante pour les personnes اللي باغيين يمشيو لبلجيكا. les conditions باش تقبلوا، alors الا بغيتي تقبل في باشلر هادو ما كيطلبوش الدبلوم اللي قبل، تيطلب لك ليسانس. دونك الا بغيتي دير باشلر you need to have a license، not a license، ليسانس، خصو يكون عندك ليسانس. الا بغيتي ماستر في بلجيكا خصو يكون عندك ماستر. I know خصو يكون كيطلبوا هما هادو تما كيطلبوا ليكسبيريونس بروفيسيونيل، كيطلبوا une expérience professionnelle de 2 ans. il faut que vous attestez ان عندكم une expérience de 2 ans، وخصها تكون عندكم une bonne maîtrise ديال لا لونغ اللي غادي تقراو، تكون عندكم une attestation فيها، c'est-à-dire الا كنتو تقراو en français TCF machin، الا كنتو كتقراو بلونجلي غادي خصكم لايلس ولا توفل. again I don't think I spoke about the deadlines. نهضر لكم على les délais de soumission. alors pour la Chine le délai de soumission هو le 23/1/2022. le délai de soumission pour la bourse ديال موريس هو le 28/2/2022 et le délai de soumission pour la Belgique هو le 28/1/2022، ولكن le 28/1/2022 à 12h ديال بلجيكا. okay these things are really tricky، حيت بعد ما كتقولوا واش 12h ديال هنا ديال بلجيكا ديال المغرب what is it going to be. so yeah ديال بلجيكا. très bien, alors that was it for this specific video. كل مره غادي نحاول نقلب على لي بورس اللي يقدروا يستافدوا منهم المغاربه، وغادي نبارطاجيهم في هاد لاشين. الوغ الا عجبكم شنو شفتوا دابا give it a thumbs up please، الا ما عجبكمش give it a thumbs down، الا بغيتوا بلدان اخرين please let me know. and also I have some news. هاد السيمانه we're launching our social media platforms. So I'm gonna leave the link in the description box. نخليكم links ديال scholarships واللينك ديال الانستغرام بيج. الانستغرام بيج غتلقاو فيها الا بغيتو ما تفرجوش لا فيديو كامله وبغيتو غير تشوفوا دي كاروسيل ديال هاي شنو هي لا بورس، ها شنو كيطلبوا وشنو هما الوراقي اللي خصكم توجدوا اكسترا. يلا we launched the Instagram page, Facebook and LinkedIn. It's called Afford Abroad Consulting. So please if you have some time follow it. We'll make sure to have updates for you and personalized just for you every single week. Again, thank you so much for watching, and it's always a pleasure to share with you. Bye bye.